دخول عمورة. عمورة، دخول دخول آدم ادم والناس. والناس سوف يخلق مشكل كبير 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 لبلماضي. قل لي لماذا؟ لماذا؟ لماذا الان ما عندوش يعني خيار اخر يحطهم في ال banc de touche. ما ظنيتش بالمردود الرائع هذا اللي قدموه. تاعهم يزيد يحطهم في ال banc de touche، parce que لا يعني كما يقول لك الطاقة هذه ويعني تفرط فيها. هذا ال talent هذا ما تستعملوش، يعني راك تخدم ضد الفريق تغنانت الوطني. هذايا. ماشي تغنات، راك تخدم عندك deux pièces maîtresses. Donc ان شاء الله c'est un plus pour l'équipe nationale. حنا قلت لك لي يلعب معليش، عندنا 26 لاعب جنود الجزائر، l'essentiel تخير اللاعبين اللي يقدموا le plus، يقدروا يفوزوا لك المقابلات و surtout اللي يقدروا يأهلوك الى الدور الثاني. الدور الثاني.